يا مساء الفل. الوصفة دي من كتر بساطتها وحلاوتها أنا بسميها أكلة هنية تكفي 100. شايفين ازاي لذيذة، وكمان مش هتاخد معاكي وقت إطلاقا، منقذة في الحر اللي احنا فيه ده. أول حاجة أنا معايا فرخة غسلاها كويس جدا ومنضفاها كويس جدا. حلتي حطيت حتة كبيرة كده من الزبدة ومعلقة كبيرة من الزيت، وحطيت بصل ناعم مضروب في الكبة ياخد تشويحة، انزل بالطماطمايه المبشورة، وبعد كده بحط معلقة كبيرة من الملح، معلقة كبيرة من الفلفل، وطبعا كل ده على نار متوسط. البصل بقى مع الطماطم كده يدوبوا مع بعض، بنزل بيه الفراخ بتاخد صدمتها وتشويحتها مع البصل والطماطم. معايا لتر من المية السخن جدا، ببتدي كده اني احطه. اهم حاجة في وصفتي النهاردة البهارات. بهاراتي ملح وفلفل و7 بهارات، بابريكا وكاري وكركم وقرفة، ورق لورا وحبهان، وممكن كمان بهارات الكبسة. بضيف معلقة كبيرة من معجون صلصة الطماطم، معاها مرقة دجاج. الفراخ بالظبط بتقعد ساعة ونص في السوا على نار عالية. اهم حاجة الشوربة اللي احنا عملناها مع بعض. بسيب كوبايتين من الشوربة للرز، وبسيب كده يعني كبشة بسيطة عشان هعمل دريسنج للفراخ تاخد كده لون. عبارة عن معلقة كبيرة من معجون صلصة الطماطم وحتة كده مكعب من الزبدة. بصفي الفراخ من الشوربة وببتدي كده اني ادهنها بالدريسنج الخطير ده، وفي نفس الوقت ابقى مجهزة الجريل بتاعي عشان الفراخ تاخد لون حلو. انا كنت عاملة كوبايتين من الرز البسمتي، طبعا غسلتهم كويس جدا وضفتهم على الشوربة بعد ما اخدت كده غلواية بسيطة. سبتها على نار عالية الرز البسمتي يشرب الشوربة كلها، ووطيت عليه لحد ما الرز شايفين مفلفل ازاي وخطير واستوى وكله تمام. بعد كده غرفته وهو سخن، عملت معاه سلطة زبادي. اعملوه